قادر يدير كامل هذه الامورات، يشري اضحية العيد وملابس العيد وايضا حلويات يديرها في الدار. هذه حاجة مليحه، يزيد كما نقولوا تعم الفرحه، يعني نجوزوا العيد bien كما نقولوا. ولكن الانسان اللي ماشي قادر ماشي محتوم عليه، غير كبش العيد يكفيه. انه حنايا بمناسبة العيد الاضحى حنايا حنحيو يعني شعائر الله، رانا هذه الاضحية حنتقربوا بها ربي سبحانه. حنا ما نديروهاش باش كما نقولوا نوروها للناس ولا، هذه امور دينية حنحيوها كل سنه، كما هذه هي نتقربوا بها ربي سبحانه. دي ماشي داخله في زعما مقارنة او كامل. حنا نشوفوا في les réseaux sociaux الناس ولات تقارن روحها بزاف بالناس اللي راهي توري امور خرافية ما عندها حتى معنى. ونقول لكم يعني الشعب الجزائري نقول له بهذه المناسبة انك ما تقارنش روحك مع الناس اللي راهم يوروا لك في les réseaux sociaux، انه هذيك الحياة اللي راهم يوروها لك ماهيش حياة حقيقية تاعهم. هذوك كاع راهم عايشين ب les pubs. سما نتوما تعلموا يعني تفتحوا مخكم وتسيو هذا العيد تعيشوه بوش عندكم، هذه هي. ونقول لكم عيدكم مبارك، ان شاء الله تجوزوا بالف خير وعافيه ان شاء الله.